اليوم يشوفوك مليون، غدوه يطيحوا لك مليون. ترقد على problème، تنوض على problème واحد اخر. La Coupe d'Afrique هادي وليت نشوفها جايحه جايحه جايحه. Pourtant كاين des bons matchs، شفنا مقابلات رائعه، اهداف رائعه، بصح l'atmosphère. قال لك هم سرقوا البالون، قال لك joueur او سرق الكاوكاو، خلص 140 في قسامك، 140 الف اورو، 140 الف اورو في الشهر. قال لك هو سرق الكاوكاو. شو راسك يحبس، مخك يماركي erreur. قال لك بونجاح او طيح، قال لك عمورة راه دار geste ماشي مليح، les supporters وكلوهم وقال لك هم كلاو راهم داروا واحد الفيديوهات. ودوكا زادوا خرجوا بالطفل هذا رؤوف هذايا، طفل صغير هذا تيك توكر ولا ما على باليش، قال لك هو بال في السطاد. هيا راح نهضر على ال sujet هذايا، ولا ربما كاين عقول راقية تفهم منا ولا منا. اولا حبيت نوجه نداء للجمهور الجزائري، normalement نتوما تتحاسبوا، الجزائريين اللي تبعوا التفاهة normalement نتوما اللي تتحاسبوا، تحاسبوا من عند الدولة الجزائرية، parce que المجتمع وكبر مخك، المجتمع لما يولي يتبع التفاهة ويحب الجياحه ويحب التفاهة، وش هو الانتاج؟ وش راح يصرى؟ صناع المحتوى التفاه يبانوا ويكثروا، ويولي هذاك هو المغزى تاعهم، ويولي هذاك هو الهدف تاعهم، وتكثر الاخطاء. قد ما يزيدوا المجتمع المتابعين والمتابعات اللي يحبوا المحتوى التافه، قد ما يخرجوا صناع المحتوى التافه، قد ما المجتمع يتفرق، قد ما يزيدوا غلطات، قد ما يصراو تبهدايل. رؤوف هذا طفل صغير، شفت شحال مختار الفيديوهات تاعو، يدير عفايس comique يضحك منا مليك في البلاد، ما راح يسيبورتي الجزائر، حاب يدير story تضحك المتابعين والمتابعات تاعو اللي هما هذوك هما اللي normalement ثاني يتحاسبوا. زاد عليها اي بدا يهضر في les stories، حكمتني حاشاكم بوله، حاشاكم انا ماشي مضاري نهضر هكا من الغالب. قال لهم حكمتني بوله، شاف قدامه شاف gazon سايح ولا jus سايح، جاتو l'idée باش يربط هذه في هذه، قال لهم راني درتها في السطاد. Et bien sûr كاين ناس تصيد هاد العفايس، كيما صيدوا الكاوكاو تاع بولبينا، كيما صيدوا بونجاح، كيما صيدوا عمورة، كيما مازال يزيدوا صيدوا هذاك story وقال لك بالنا في السطاد، alors que مليار كاميرا في السطاد، alors que كاين les supporters بزاف تماك مغاربة. نهضروا منطقيا، خلينا من الاختلافات السياسية ومن لك نهضروا حاجة منطقية بلا زعاف بلا حساسية. انت جزائري ولا انت مغربي، انا نهضر هكا قباله. باينين بلي تماك كاين des supporters مغاربة وكاين غاشي ماشي ما راهوش في الجزائر في وسط حومته. هاو هنا لو كنت جزائري تروح للحومه واحدة اخرى ديرها يصومبليو عليك يضربوك. Imaginez تروح انت للصطاد، باينة بلي ما كاش منها، باينة بلي قصره. لو كان اول واحد كان راح يتحرك الناس اللي قاعدين قدامه. مانيش نقول لكم بلي ما غلطش، الغلطة تاعو انه دار حاجة تافهة، والتفاهه هذيك دارت عليه، ان شاء الله تكون له درس في المستقبل باش يتكاكى مع راسو بلي هاد العفايس هادو ما يقدروا يدخلوك في حيط. دوكا عندك تفاعل والناس تضحك، بصح نهار صح ما كان حتى واحد يوقف معك. ان شاء الله تكون لك درس يا خويا رؤوف باش تصلح من روحك وتسقم صوالحك. انا نهضروا لك كان وليد بلادك وغادي ندافع عليك ونوقف معك قلب ورب، ولكن نعطوك نصائح تقبلها من عند خوك. ايا صفحات les tiktokeurs خلاو غايتي، خلاو كلش وراهم يتبعوا غير في هاد العفايس هادو. Alors que شفت واحد الفيديو، هاد الفيديو هذا نوريه لكم، هذا اللي مهين، هذه رسالة لخوتنا المغاربة. هذا الفيديو هذا مهين ليكم، يعني واحد من افريقيا يدير وحده هكاك العلم تاع المغرب وفي سطادكم وفي بلادكم، هذه اللي عيب، بصح مش حتى واحد يهضر عليه. انا واحد نشوف عفسه كيما هذه ماشي مليحة لكم، ما على باليش هذا بلادو منين، كوت ديفوار ولا ما على باليش. المهم فيديو كيما هذا اللي normalement تحركوا عليه، يجي واحد يهين المراة المغربية شغل في وسط السطاد في وسط المغرب، هنا شغل حاجة عيب كي تريكلاميو عليها صلاع ربك، راك تدافع على المراة المغربية الشريفة. بصح لما تخلوا هاد العفايس هذوما وتلتهاو باللي سيد سرق الكاوكاو بيناتنا، هاي نعطيك اخي المغربي بكل احترام، والله انا الناس كاين بزاف متابعين مغاربة نحترمهم ويحترموني، نعطيك سؤال بكل احترام est-ce que تامن انت بنادم يجي يقول لك باللي joueur سرق الكاوكاو يدير 100، هو يخلص 140 الف اورو، يسرق شوية كاوكاو يحطوه في الجيب، يقدر كل شهر يشري appartement، كل شهر يشري دار. علما الناس اللي بالك ما تعرفش في القوانين تاع الكاف ولا الفيفا ولا البلدان هذوما، يعني الجزائر ولا كاميرون ولا المغرب ولا اي بلاد، كي تروح لبلاصه واحدة اخرى ياكلوا ماكلتهم، ماكلتهم جابوها من البلاد. ماشي من تماك. يعني حتى لاتاي اللي يشربوا فيه لاتاي تاع الجزائر تيميمون جابوه، c'est normal. يقول لك ياكلوا ماكله اللي مسطرة ومحسوبه شحال من calorie فيها وهذيك وهذيك من البلاد اللي جابوها باش ما يصرى حتى مشكل. يقول لك يجي joueur ياكل عند المغرب، لو كان يمرض يقولوا في مشكل واحد اخرى، ولا مغربي يجي ياكل هنا في الجزائر، surtout les joueurs، او باينة بلي يجيبوا لهم الماكلة تاعهم من المغرب. Côte d'Ivoire يجيبوا الماكلة تاعهم Côte d'Ivoire، عندهم ريجيم، عندهم rythme، عندهم صوالح بزاف. يعني حتى الكاوكاو هذاك هو جزائري، دوك ياكلوا ما ياكلوش يديه معاه ولا شغلو. صح انتوما خليتو كاع الدول الافريقيه، خليتو كاع les équipes، كاع les supporters، وراكم ولاتين غير بالجزائر الجزائر. او شفتوا واحد الفيديوهات وين برا كاين تعامل رائع، وين تشوف الجزائريين والمغاربة يسيبورتيو كيف كيف، تعامل رائع. تشوفهم يمشوا كيف كيف، يتصوروا كيف كيف، يضحكوا كيف كيف، حاله تفرح، طلع لك ال moral. الناس راهي رايحة تشوف بالون تتمتع، حنا ولا نتوما ولا واحد اخرين. سيبورتي واش حبيت، حبيت سيبورتي بنغلاديش، حبيت سيبورتي Japon، حبيت سيبورتي الهند، ربي يسهل عليك، كل واحد حر واش يسيبورتي. صح هذيك التزايدات هذيك وهذيك الزيادة هذيك اللي وليت نشوفها انا من عند مؤثرين، ماشي normalement نتايا اللي مؤثر، normalement دير حوايج ملاح باش يتاثروا بك المتابعين تاعك. بصح الا وليتو نتوما تجياحوا هكا، imaginez من غدوه كاش ما يكون كاش événement هنا sportif ولا، ويجوا خاوتنا المغاربة لهنا ونبداو حنا نديروا لهم، حنا مؤثرين نبداو نديروا صوالح كيما هادو، ما عيب ولا ماشي عيب؟ واحد مغربي وكل واحد الجزائريين وجات مراة تصور فيهم، انا نوكلوا فيهم ومن بعد يطلقوا فيها، عيب. ورسالة هذه المؤثرين تاعنا، يعني كاين ناس مؤثرين شفناهم باللي راحوا تما وكاسوا بالقاسم، بزاف بزاف اللي راحوا، بزاف داروا فيديوهات رائعه، داروا فيديوهات رائعة داخل ستاد ولا برا ستاد ولا. وكاين واحد اخرين يتبع برك تيري برك، تحوس على نسبه المشاهده، حوس على قدرك، حوس على قدرك في les réseaux sociaux هادو. قسما بالله اليوم يشوفوك مليون، غدوه يطيحوا لك مليون. اليوم مليون واحد او يحبك ويشوف الفيديو تاعك، يقدر غدوه المليون هذاك يطيح لك. خدم خدمة اللي تخلي لك قدرك في الجزائر ولا في المغرب ولا في الهند ولا بنغلاديش ولا وين حبيت. ونصح كي نشوفوا كاع البلدان، كي تشوف انت المجتمعات يتبعوا في التفاهة، على بها صناع المحتوى التافه يزيدوا. والطفل هذا رؤوف هذا ما داروا والو، بركاكم الجياحات هذوما. قسما رجعتوا، راح ترجعوا قضية دولة يا ديني. حوايج اللي الصح ما هضرتوش عليهم وتهضروا على التبهليل هذايا، رجعتوا ما حتى هو غلط، حتى هو غلط، باينة باللي هو يقصر. هو normalement ما يقصرش، تقصرها عندكم تماك، يحب يقصرها يقصرها هنايا في بلادو، ماشي ترجعوها قضية شغل دار crime، alors que كاين صوالح اللي normalement تهضروا عليهم ماكش تهضروا عليهم. خلونا نشوفوا بالون، خلونا نشوفوا نتمتعوا بالبالون. هاي اليوم عندكم، غدوه عندنا، تخسروها كامل قسما بالله. والله وليت نحب انا كنت نطلع نشوف واحد الفيديوهات كيما هكا la Coupe d'Arabe روعه، كنت نشوف فيديوهات روعه. دوك راني نشوف انا غير تبهليل في تبهليل في تبهليل. انا في كل الاحوال ان شاء الله سمعت بلي راه رفدوه، راهم مع التحقيق. واش راح يديروا؟ عندهم يديروا دوك فيريفيو الكاميرات، ما يلقاو والو، هذه في اقصى حد يرفدوه يبعثوه للبلاد على الحق. الله اكبر ويهدم. الله يهديكم ويهدينا والله يهدي الجميع. واحد راهو تماك، الناس اللي تخسر الله لا تربحكم، والناس اللي تقدم محتوى مليح ربي يوفقكم من كلا البلدين. ما نزيدش نهضر. السلام عليكم.